السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن تذكر الأوامر التي أعطاناها الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم والتذكير بها مرارا وتكرارا من واجبات الذين عهدت إليهم مهمة تذكير الناس في جماعة المؤمنين. وحين أقول إن تذكير الآخرين بهذه الأوامر على الدوام مهمة الذين عهدت إليهم هذه المهمة، فهذا يشمل جميع الدعاة والمسؤولين. هناك نظام المنظمات الفرعية في الجماعة بالإضافة إلى النظام المركزي من فضل الله سبحانه وتعالى، ثم هناك مسؤولون من مستوى البلد إلى مستوى الحارة في النظام المركزي في الجماعة وفي نظام المنظمات الفرعية. ويتوقع من كل مسؤول أن يصبح ساعد الخلافة وعضدها ويسعى لتأدية الواجبات التي تقع على الخلافة نتيجة انتشار الجماعة. فإذا فهم هذا الأمر جميع الدعاة والمسؤولين فيمكن أن يظهر في الجماعة تغيير انقلابي. أن تذكير الناس بأوامر الله أو نشوء الإحساس عند الدعاة والمسؤولين بأن الله قد وفقهم لخدمة الجماعة بوقف الحياة كاملة أو مؤقتا، ومن ثم ينبغي أن يفحصوا أنفسهم أولا لأي حد يسعون للعمل بأوامر الله ليقدموا قدوة لائقة، واجب على كل مسؤول وخادم. إذا كانوا يذكرون الآخرين بهذه الأوامر فقط وعملهم يعارضها أو بعيد عنها، فهذا مدعاة للخوف الكبير وثمة حاجة للاستغفار.
فالإنسان بحاجة للاستغفار بشكل عام، لكنها تتضاعف في هذه الحالة. هنا يجب أن يكون واضحا على كل واحد منا أنه يجب أن لا يظن أي مسؤول أن التذكير ليس من واجباته، وإنما هو من واجب الأمير أو الرئيس أو السكرتير العام أو المربي أو السكرتير المعني بالتربية، أو هو مثل ذلك من واجبات رئيس أنصار الله أو قسم التربية عنده، أو رئيس خدام الأحمدية أو قسم التربية عنده، أو رئيسة اللجنة وقسم التربية عندها. كلا، بل هو واجب كل سكرتير، حتى لو كان سكرتير الضيافة أو كان مشرفا على الرياضة في المنظمات الفرعية. ففي أي مجال كان يخدم الجماعة من واجبه أن يقدم أسوة، وإذا حصل ذلك فيمكن أن يكون أكثر من 50% من أبناء الجماعة مستجيبين لأوامر الله، كما بينت لكم ذلك من قبل مرارا. سواء كانت القضية تتعلق بحضور المساجد أو التضحيات الأخرى وتأدية حقوق العباد، يجب على كل من يخدم الجماعة على أي مستوى أن ينظر أولا إلى نفسه ولأي حد يستجيب لهذه الأوامر ويستعرضها مرارا ويحسن وضعه، ثم يخبر الآخرين عنها. وكذلك من الواجب على كل أحمدي يدعي أنه بايع المسيح الموعود عليه السلام لإحداث التغييرات الطاهرة في نفسه أن ينظر إلى أوامر الله سبحانه وتعالى ويستعرضها مرارا. وإذا فعلنا ذلك فيمكن أن نحدث انقلابا عظيما، ولن نتمكن من إصلاح أنفسنا فحسب، بل سوف نقدر على إطلاع الدنيا على مستويات الأخلاق الحقيقية. فعلينا أن نعير اهتماما خاصا بهذا الجانب، ونبدأ العمل باستعراض أوامر الله والعمل بها. لقد ذكرت في الخطبة الماضية بعض الأمور التي يجب أن يتصف بها أي مؤمن، واليوم أيضا سأتناول بعض الأمور الأخرى. إن رمضان وسيلة كبيرة لإصلاح المرء. إن كان هذا الشهر من ناحية يسترعي انتباهنا إلى العبادة، فمن ناحية أخرى يلفت أنظارنا إلى نقاط ضعفنا وإصلاحها أيضا. ففي هذا الشهر يجب أن نبحث عن نقاط ضعفنا ونستدرك أوامر الله، ونبذل قصارى الجهود لإصلاح أنفسنا. إذا كنا لا نبذل الجهود كاملة في هذا الخصوص، فإن فائدة رمضان تنحصر في الأكل في السحور والإفطار، دون أن يترك رمضان فينا تأثيرا عمليا يرفع معاييرنا الروحانية والتربوية. وفي هذه الحالة سوف يكون مثلنا كمثل البعض الذين أشيع عنهم من الفكاهات أنهم حين يسألون عن الصيام يقدمون العذر، وكذلك إذا سئلوا عن النوافل والتراويح قدموا عذرا، وإذا قيل لهم أن يهتموا بالصلاة قدموا عذرا. أما إذا دعوا إلى مأدبة الإفطار أكدوا الحضور قائلين سوف نحضر فلسنا كافرين على أي حال. فيجب أن لا نكون مسلمين من هذا القبيل. فهؤلاء الناس
يسخرون من الدين. فهذا الأمر يرسم الأوضاع التعيسة للمسلمين أكثر من الفكاهة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرحمهم. أما الذين آمنوا بالمسيح الموعود عليه السلام فيجب أن تكون مستوياتهم عالية ورفيعة جدا، حيث يجب أن لا يفطروا دون عذر صحيح، كما يجب أن يسعوا جاهدين لتحقيق الغاية من رمضان وهي العبادة على أحسن وجه. وكذلك الإكثار من تلاوة القرآن الكريم في رمضان من سنة النبي صلى الله عليه وسلم، فكان جبريل عليه السلام يكمل معه دورة القرآن الكريم في رمضان خصيصا. فيجب على كل واحد منا أن يعير تلاوة القرآن الكريم اهتماما ملحوظا، ويبحث عن الأوامر فيه ويبذل الجهود ليطبقها على نفسه. فهناك صلاة التراويح، وصحيح أنها ليست مكتوبة، إذ كان سيدنا عمر رضي الله عنه بدأها، وذلك لكي يتمكن من أداء النوافل والاستماع إلى القرآن الكريم الذين لا يستطيعون الاستيقاظ لصلاة التهجد. أما الذين يقدرون أن يستيقظوا للتهجد فعليهم أن يتهجدوا أيضا. لا شك أن الوقت في هذه الأيام يكون ضيقا، ومع ذلك يجب أن تصلوا التهجد ولو بضع ركعات. الذين يستيقظون مبكرين للصوم يجب أن يصلي النوافل بدلا من الخوض في أحاديث أخرى. إن صلاة التراويح ليست واجبة للصوم، كذلك صلاة التهجد أيضا ليست واجبة له، ولكن يجب على الإنسان أن يصلي النوافل على أي حال. لقد أمر الله المؤمنين ونصحهم بأداء صلاة التهجد في الأيام الأخرى أيضا. لقد وضحت ذلك لأن شخصا أظهر أمامي وكأن أداء 8 ركعات على الأقل من التراويح أو صلاة التهجد واجبة للصائم. فليكن واضحا أن صلاة التراويح أو صلاة التهجد ليست شرطا للصوم، غير أن العبادة ضرورية، لذا ينبغي صلاة النوافل كلما وجد لها المرء وقتا. والأصل مع الصوم هو تلاوة القرآن الكريم وهي سنة، فيجب الإكثار من تلاوة القرآن قدر الإمكان. وكما قلت من قبل بأن الصلاة والعبادة واجبة على كل مؤمن على أي حال، غير أنه يجب علينا أن نسعى لتحسين عبادتنا أكثر في شهر رمضان، وأن نسعى للإكثار من ذكر الله تعالى. فعلينا أن نبذل قصارى جهدنا في الأجواء الرمضانية، وأن نحاول إزالة الكسل والغفلة في عبادتنا وصلواتنا إذا كان موجودا من قبل، بنية أن نجعل هذا الأمر الهام جزءا من حياتنا. وهذا الأمر ليس خاصا برمضان فقط، وليس مطلوبا أن نعمل به في شهر رمضان فقط، بل المؤمن مأمور بالعمل به دائما. فعلى كل واحد منا أن يدرك جيدا أن الصلاة والعبادة من أوامر الله الأساسية. إذن فكل واحد منا يهتم بالعبادات في شهر رمضان، لأنه شهر البركات وإجابة الأدعية. فنحاول أن نجذب أفضال الله تعالى ونستفيد من هذا الشهر الفضيل.
ويجدر بالذكر هنا أن الله تعالى ينظر إلى أعماق قلوبنا ويعلم نياتنا، وينظر إلى أعمالنا بحسب نياتنا. لذا علينا أن نتوجه إلى عمارة المساجد والعبادة بغية السلوك على مسالك التقوى، ثم نسعى جاهدين لنجعل عبادات هذا الشهر جزءا من حياتنا. فإذا اعتاد المرء على صلاة التهجد أو تعود على أداء النوافل أثناء النهار، فعليه أن يحاول أن ينتزم بها بصورة دائمة. لذا يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يقدم حضرته الترجمة باللغة الأردية لهذه الآية. يقول المسيح الموعود عليه السلام: ما مفاده؟ الله الذي خلقكم هو وحده يستحق العبادة، وهو الحي، فعليكم أن توطدوا العلاقة به وحده. فمن مقتضى الإيمان أن ينشئ الإنسان علاقة خاصة بالله تعالى، وألا يعطي الأشياء الأخرى أدنى أهمية مقابله عز وجل. فيما يتعلق بالفكر العلمي والعقدي، فنعرف جميعا أن الله هو الذي خلقنا، وهو وحده إله حي وقيوم ويجيب الدعوات. لذا علينا أن نعلق قلوبنا به وحده. ولكن مع ذلك هناك كثير من الناس الذين لا يحاولون أن ينشئوا علاقة بالله كما يجب، أي تلك العلاقة التي تجعل كل علاقة أخرى تافهة في نظرنا. ففي أجواء رمضان تسير الأقدام إلى هذا الجانب، ولكن يحدث مع كثير من الناس أن أقدامهم تتباطأ رويدا حتى تتوقف نهائيا بعد رمضان. فيجب أن نثبت بعملنا أنه لا أهمية لأي شيء سوى الله تعالى. ولفهم هذا الأمر يجب أن نخلق تقوى الله في قلوبنا، وهذا ما قاله الله تعالى في هذه الآية: أن نعبد الله لتنشأ تقواه في قلوبكم. ليس الهدف من العبادة معرفة الله فقط، بل الهدف هو الوصول إلى رفعة روحانية لصفات الله، والله يخلق التقوى في نفوسنا وإدراك صفاته عز وجل. فحين يتولد إدراك الصفات عندئذ فقط يمكن أن يتراءى لنا كل شيء تافه وبلا قيمة مقابله سبحانه وتعالى. يقول الله تعالى في الآية المذكورة آنفا:
اعبدوا ربكم. إن صفة الله الرب تعني الإله الذي يخلق ويربي وينمي ويطور رويدا. فحين قال الله تعالى أن اعبدوا ربكم، وضح أيضا أن كل نوع من تقدمكم وازدهاركم في المستقبل بيد الله تعالى ومرتبط به سبحانه وتعالى. فعندما تعبدون ربكم مخلصين له، فمن ناحية سيتربى العالم كله تربية مادية مستفيضا بفيض الربوبية العامة، ومن ناحية ثانية تتقدم وتنمو مواهبكم الروحانية. ففي ذلك نصيحة أنه إذا كانت حالتنا الروحانية ليست على ما يرام أو ليست في طور التقدم، فهذا يعني أننا لا نؤدي حق عباداتنا، وبالنتيجة لا نستفيد من فيض الربوبية الروحانية. عندما نؤدي حق العبادة، عبادة ربنا، ونستفيد من صفاته من حيث الروحانية، سنتقدم في التقوى أيضا. وحين نتقدم في التقوى فلن تبقى عباداتنا مقصورة على شهر رمضان فقط، بل تحيط بالعالم كله، بل بحياتنا كلها. فعلينا أن نركز على عباداتنا وضعين هذا المبدأ في الحسبان. يقول المسيح الموعود عليه السلام ما مفاده الحق أن العبادة وحدها هي الغاية المتوخاة من خلق الإنسان، كما يقول تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أي العبادة في الحقيقة هي أن يبعد الإنسان نفسه من كل نوع من القسوة والإعوجاز، وينظف القلب كما ينظف الفلاح الأرض. ثم قال كم هو ضروري أن تفهموا أن الله تعالى أراد من خلقكم أن تعبدوه وأن تكونوا له، ولا تكون الدنيا غايتكم المتوخاة. وأقول لكم هذا الأمر لأنني أرى أن هذا هو الأمر الذي خلق الإنسان من أجله، ولكنه بعيد عن الأمر نفسه. إذن هناك حاجة ماسة للانتباه إلى ذلك. وعندما أتلقى شكوى عن بعض العاملين والمسؤولين في الجماعة أنهم يتكاسلون في الصلاة ولا يأتون في المسجد، وبعضهم لا يصلون حتى في البيوت، وزوجاتهم يشتكين، فأشعر بالخجل الكبير. فمن الضروري أن نحاسب أنفسنا، ولا يمكن أن نحرز التقوى من دونه. وإن لم تكن هناك تقوى فلا يمكن للإنسان أن يؤدي حق الله تعالى ولا حق مخلوقه، كما لا يستطيع أن يصبح وجودا مفيدا للجماعة، ولا يمكن أن يكون عمله مباركا. فمن الضروري أن نكون مستعدين كل حين ونراقب عباداتنا ونحافظ عليها لكي نحرز أفضال الله تعالى ونحصل على الترقيات الروحية. ثم أمرنا الله تعالى قائلا يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. فهذا الحكم مهم جدا وجدير بالتركيز عليه. لا تكون الخيانة في أشياء كبيرة أو في أمور كبيرة فقط، بل هي تحوي أشياء صغيرة وكبيرة أو أمور صغيرة وكبيرة على حد سواء. إن المسيح الموعود عليه السلام الذي جاء لإقامة
جماعة طاهرة كان قد أخذ منا عهدا بوجه خاص بعدم الخيانة في الشرط الثاني من شروط بيعته. كل سيئة سواء كانت صغيرة أم كبيرة هي سيئة، ولكن بعض السيئات من نوع تتولد منها سيئات أخرى، ومنها الخيانة. يقول الله تعالى بأن عادة الخيانة تدفع المرء إلى أن يخون في الأمانات وفي أداء واجباته، فيقول الله تعالى بأن الخائن لا يمكن أن يؤدي حقوق الله تعالى ورسله ولا حقوق العباد. مهما قال الخائن أنه يصلي ويعبد، ولكن العبادة كما ذكرت من قبل تولد التقوى، والتقوى تعني أداء حقوق الله تعالى وحقوق عباده من جراء حب الله وخشيته تعالى. فالخيانة في أداء الحقوق تبعد المرء عن التقوى. يستحيل أن يكون الإنسان خائنا ومع ذلك يسلك دروب التقوى ويؤدي الحقوق أيضا. وبالنتيجة لا يتقبل الله تعالى عبادات مثل هذا الشخص. إن الخائن لا يمكن أن يسمى حتى مؤمنا، ناهيك أن يكون عابدا. لقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يجتمع الإيمان والكفر في قلب امرئ، ولا يجتمع الصدق والكذب جميعا في قلب مؤمن، ولا تجتمع الخيانة والأمانة جميعا. فالصدق وداء الأمانة آية الإيمان، ولأجل ذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم مرة: يطبع المؤمن على الخلال كلها إلا الخيانة والكذب، أي لا يمكن أن تكون في المؤمن هاتين العادتين، لأن من يكذب ويخون فليس بمؤمن. إن موضوع أداء حق الأمانات وتجنب ارتكاب الخيانة موضوع واسع جدا، ويتوقع من المؤمن أن يفهم أهميته ويدرك وسعه، ويسلط قول النبي صلى الله عليه وسلم الآتي ضوءا كافيا على هذا الموضوع لنفهمه بشكل صحيح. قال النبي صلى الله عليه وسلم: 3 لا يغل عليهن قلب مؤمن: الأول إخلاص العمل لله، والثاني مناصحة كل مسلم، والثالث لزوم الجماعة. فإنه يجمع أمورا 3، فيتضمن حق الله تعالى وحقوق العباد أيضا، وحق الوفاء بالجماعة. وفيما يخص أداء حق الله تعالى فإنه يتضمن جميع المسؤوليات التي تلقى على من يخدمون دين الله، وجميع الأمانات التي تعهد مسؤولية أدائها إلى أصحاب المناصب. فلو حاسب كل واحد نفسه فيما يخص مسؤوليته بأداء حق هذه الأمانات، ولو استعرض كل من يخدم الدين حالته مراعيا تقوى الله تعالى لأدرك إلى أي مدى يؤدي حق هذه الأمانات الموكولة إليه. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم بأن عدم أدائكم حقوق إخوانكم خيانة بعينها، وأن
وإن تأذى الآخرين بلسانكم ويدكم يدل على أنكم لا تؤدون حق واجبكم الذي يفرض عليكم تلقائيا بكونكم مسلمين، وبعدم أدائكم هذا الحق ترتكبون الخيانة. وقد ورد في رواية المسلم من سلم الناس من يده ولسانه، فمن واجب المسلم أداء حقوق كل إنسان، وعدم أدائه هذه الحقوق يجعله خائنا. ومن واجب المسلم الأحمدي التقيد بنظام الجماعة والوفاء بعهد بيعته. كل فرد من أفراد الجماعة يردد هذا العهد في اجتماعاته بأنه سيكون متقيدا بنظام الجماعة، وإن هذا العهد أيضا أمانة وأداؤها ضروري، بل أداؤها ضروري بتسخير كل ما فيه من كفاءات وقدرات، كما أن الارتباط بالخلافة وطاعتها أيضا أمر ضروري، وهو ما يردد أيضا في العهود المذكورة. والأمور العائدية أيضا بما يجب الاهتمام به بخصوص أداء الأمانات حين يقترن الشاب والفتاة بالنكاح، فعلى كل واحد حقوق على غيره، وأداؤها أمانة. فمهر المرأة أمانة واجبة على الزوج فليدفعه لها. ففي القضايا الكثيرة تبذل الجهود في كل حال عند النزاع أن لا يدفع المهر، بينما أكد النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الخصوص لدرجة قد قال: أيما رجل تزوج امرأة وهو لا يريد أن يعطيها مهرها فهو زان، وأيما رجل استدان ولا يريد أداءه فهو سارق. ثم انظروا كيف توقع النبي صلى الله عليه وسلم منا رفع معايير الأمانة، وكم ركز على ذلك، فقال: من استشار أخاه فأشار عليه بأمر وهو يرى الرشد غير ذلك فقد خانه. أي إذا لم يقدم له المشورة الصحيحة واضعا جميع الأمور في الاعتبار فقد خانه. فهناك أناس حين يستشيرهم الناس ثقة بهم لا يقدمون لهم المشورة الصحيحة. أما الأمانة فبالمقتضاها أن الإنسان إذا لم يكن عنده علم واضح بأمر فليعتذر، وإذا كان يعرف أي مستشار أفضل فليدل عليه. لقد لاحظت أن بعض المحامين هنا يقدمون مشورة خاطئة للاجئين أو لا يقدمون المشورة بإخلاص، بينما يأخذون الرسوم كاملة، فهم يعدون من الخائنين. وكذلك في الشؤون الأخرى. فليفكر هؤلاء أنه إذا كان أحد يأتيهم ثقة بهم فعليهم أن يرشدوه إرشادا صحيحا، وإلا فهم من الخائنين بحسب فتوى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فثمة حاجة ماسة للحذر، لأخذ الحذر في هذه الأمور. ما هي معايير الأمانة واجتناب الخيانة التي يريد المسيح الموعود عليه السلام أن يراها فينا؟ فقد قال حضرته في موضع: إن الذي لا يتوب عن النظر إلى الحرمات والخيانة والرشوة والتصرف غير المشروع فليس من جماعتي. ثم قال: كل امرئ يخون زوجته أو امرأة تخون زوجها فليس من جماعتي. ثم قال: إن الإيمان بأن الله واحد يستلزم عدم غصب حقوق مخلوقه.
فالذي يغصب حقوق أخيه ويخونه فهو لا يؤمن بلا إله إلا الله. ثم قال: لقد سمى الله سبحانه وتعالى التقوى في القرآن الكريم باللباس، فلباس التقوى تعبير قرآني ويشير إلى أن الجمال الروحاني والزينة الروحانية ينشأان من التقوى، والتقوى أن يراعي الإنسان قدر وسعه جميع أمانات الله وعهوده الإيمانية، ويراعي أمانات المخلوق وجميع عهودهم، أي يلتزم بكل ما في وسعه بجوانبها الدقيقة. فإن البحث عن الجوانب الدقيقة للأمانات ثم العمل بها يجعلنا نؤدي هذه الأمانات على أحسن وجه، وهو ما ينبغي أن نسعى إليه. إن أداء جميع الحقوق المفروضة علينا هي أمانات، وكل الواجبات التي ألقيت علينا مسؤولية أدائها أيضا من الأمانات، وأداء هذه الأمانات فرض علينا ولا بد من أداء هذا الواجب إذا كنا نريد أن نرث أفضال الله تعالى. وهناك حاجة ماسة لكل واحد منا أن يتدبر هذه الأمور. وتناولت حكما إلهيا آخر لذكره اليوم، وهو أمر يكفل صقل جمال المجتمع وتحسينه. يقول الله تعالى: الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. إن أداء يقدم حضرته الترجمة لهذه الآية باللغة الأردية. ثم يواصل حضرته ويقول: إن أداء الحقوق واجب على كل مسلم كما ذكرته. ذكر الله تعالى في هذه الآية المعايير المطلوبة لأداء الحقوق، بل نصحنا كخطوة متقدمة مصرحا أن جمال المجتمع يتولد من خلال التضحية، أي في الخطوة المتقدمة بعد أداء الحقوق. فلا يقتصر الأمر على أداء الحقوق، بل لا بد من التضحية أحيانا من أجل أدائها. فالمجتمع الذي يسعى كل فرد منه لأداء حقوق الآخرين بل يؤديها بكل تضحية، فلا بد أن يرتقي ذلك المجتمع إلى مستوى نستطيع أن نصفه بأنه نظير الجنة. ونرى هذا المشهد في صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، وهو المشهد نفسه الذي قال الله تعالى عنه: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. فإن مثل هذا التفكير والأعمال تولد روح التضحية، وبذلك يكبح الإنسان جماح جذبات نفسه ويرجو الخير للآخرين فيحسن إليهم. نجد مثالا أعلى لهذه الأسوة في النبي صلى الله عليه وسلم عندما نراه قد عفى عن قاتل بنته، وهنالك أمثلة أخرى كثيرة عليها. ثم كيف علم النبي صلى الله عليه وسلم صحابته التحلي بالأخلاق العليا وكيف قام بتربيتهم. يتضح ذلك من خلال رواية ورد فيها أن رجل شتم أبا بكر والنبي صلى الله عليه وسلم والنبي جالس، فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يتبسم، فلما أكثر ورد عليه أبو بكر بعد قوله ظهرت ملامح الإنكار على وجه النبي صلى الله عليه وسلم، فقام وذهب من هناك. فلحقه أبو بكر فقال: يا رسول الله، كان يشتمني وأنت جالس. فلما رددت عليه
بعد قوله غضبت وقمت. فقال صلى الله عليه وسلم إنه كان معك ملك يرد عنك لما كان يشتمك، يعني كان هناك ملائكة معك لما كان يشتمك، فلما رددت عليه بعد قوله ذهب الملك ووقع الشيطان، وبديهي أنه ما كان النبي صلى الله عليه وسلم أن يبقى في مثل هذا المجلس. هكذا قام النبي صلى الله عليه وسلم بتربية الصحابة، حيث حول غضبهم الجائر إلى العفو، بل علمهم أساليب الإحسان. أما عن نفسه صلى الله عليه وسلم فقالت عائشة رضي الله عنه إن النبي صلى الله عليه وسلم لم ينتقم لنفسه قط. لقد قال المسيح الموعود عليه السلام لقد تعرض المقربون إلى الله لشتائم بذيئة وأوذوا بشدة، ولكنهم أمروا دائما بقوله تعالى وأعرض عن الجاهلين. لقد أوذي الإنسان الكامل، أعني نبينا الأكرم، أشد الإيذاء وشتم وأهين، ولكن ماذا فعل ذلك الإنسان الذي كان خلقا متجسدا مقابل كل ذلك؟ لقد دعا لهم فقط، وكان الله تعالى قد وعده بأنك لو أعرضت عن الجاهلين فسوف نحافظ على حياتك وشرفك، ولن يقدر هؤلاء السوقة أن ينالوها بأذى. وهكذا كان تماما، فلم يقدر الأعداء أن يمسوا كرامة النبي فقدته، بل سقطوا على قدميه أذلاء مهانين أو هلكوا أمام عينيه. والآن أقدم لكم أحد الأمثلة من حياة الخادم الصادق للنبي صلى الله عليه وسلم. والآن أقدم لكم أحد الأمثلة من حياة الخادم الصادق للنبي صلى الله عليه وسلم في القضية التي رفعها القس الدكتور مارتن كلارك ضد المسيح الموعود عليه السلام باتهامه بمحاولة قتله. جاء المولوي محمد حسين البطالوي شاهدا من قبل المسيحيين، وكان المحامي المولوي فضل الدين يدافع عن حضرته عليه السلام، وكان هذا من غير الأحمديين ولكنه كان من الشرفاء، فبدأ من أجل إضعاف شهادة البطالوي يوجه إليه أسئلة فيها طعنا في نسبه، فمنعه المسيح الموعود عليه السلام فورا من ذلك، وقال له واضعا يده على فمه لن أسمح لك بتوجيه مثل هذه الأسئلة إليه. هذا هو مثال الخلق العظيم، حيث حافظ على شرف العدو المتعطش لدمه معرضا نفسه للخطر. وكان المحاوي المولوي فضل الدين يذكر هذا الحادث دائما ويقول كان المرزا المحترم ذا خلق عجيب، حيث كان الرجل قد صال على شرفه بل على حياته. فتوجهت ببعض الأسئلة إلى هذا المعتدي إضعافا لشهادته، ولكن حضرته منعني عن ذلك على الفور وقال لن أسمح لك بتوجيه هذه الأسئلة إليه. هذا من الأمثلة التي نجدها في سيرة الخادم الصادق للنبي صلى الله عليه وسلم على كظم الغيظ والعفو عن العدو بل الإحسان إليه. لقد قال المسيح الموعود عليه السلام قال الله تعالى
والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. أي إنما المؤمن من يكبت غضبه ويعفو عن المعتدي الهادر ولا يرد على سخفه بالسخف. وقال عليه السلام ناصحا جماعته: إن الهدف من إعداد هذه الجماعة أن تسري التقوى في لسانهم وآذانهم وعيونهم وفي كل عضو من أعضائهم، وأن يكون نور التقوى في باطنهم وظاهرهم، وأن يكونوا نماذج عالي الأخلاق الفاضلة، ولا يكون فيهم غضب ولا غيظ بدون داع. لقد رأيت أن نقيصة الغيظ لا تزال في أكثر أبناء الجماعة حتى الآن، يكنون الحقد والبغض تجاه الآخر على أمور بسيطة ويتخاصمون، ومثل هؤلاء ليسوا من جماعتي في شيء. لا أرى ما المشكلة في أن تظل صامتا لو شتمك أحد ولا ترد على شتمه بالشتم. إن إصلاح كل جماعة يبدأ بإصلاح أخلاقها أولا. على المرء أن يبدأ بتربية نفسه بالصبر، وإن أفضل سبيل لذلك هو أنه إذا كلمه أحد بسوء فعليه أن يدعو الله تعالى لإصلاحه بحرقة القلب ولا يزداد حقدا عليه. وكما أن للدنيا قوانين فكذلك لله قوانين، وما دامت الدنيا لا تلغي قوانينها فلماذا يلغي الله قوانينه؟ فما لم تحدثوا تغييرا طيبا لن تكون لكم قيمة عند الله تعالى. إن الله تعالى لا يرضى أبدا بالهمجية بدل من الحلم والصبر والعفو التي هي صفات محمودة. إذا تحليتم بهذه الصفات المحمودة فسوف تصلون إلى الله تعالى بسرعة. وفقنا الله تعالى في شهر رمضان هذا لرفع مستوى عباداتنا والحفاظ على هذا المستوى دوما، كما نسأله تعالى أن يعيننا على رفع مستوى أخلاقنا وأداء حقوق الآخرين، وأن نحافظ على هذا المستوى للأبد. وكما قلت آنفا فمن واجب كل أولئك الذين يعملون لجماعتنا بأي شكل من الأشكال أن يقدموا نماذجهم الطيبة أولا في بيوتهم وخارجها أيضا. وأذكركم بالدعاء مرة أخرى، لقد نبهتكم لهذا الأمر في أول خطبة جمعة في رمضان هنا، وأقول لكم باختصار ثانية أن تدعوا الله تعالى في هذه الأيام كثيرا لازدهار جماعتنا ولحمايتها من مكايد الأعداء الخطيرة، وكذلك ادعوا لغلبة الإسلام بكثرة، بالإضافة إلى الدعاء الذي تقومون به لأنفسكم. وفقنا الله جميعا لذلك، آمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.